الله تبارك الرحمن. 2013 هوندا اوديسي، كامل المواصفات، بحالة الوكالة. متابعي المحترم، اوديسي هوندا العائلية بحالة الوكالة، اللون عودي، ومن الداخل افتح يا حسين. شوف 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 شوف، عائلية الموتر تبارك الرحمن، ستاير وتكييف سنترال، تلفزيون هني، تقدر ترفع الصف الثالث، الامور طيبه متابعي. سكر، close. إليك المشتكى. أيوة. close. منك ربي. سكر. وأنت. شوف جلد. ما شاء الله تبارك. لحادثات الدهر حسبي. عداد 194 ألف. متابعي الكريم الغالي، هوندا أوديسي 2013. وتؤمن روعتي وتزيل جاهزة للاستخدام متابعي. الموتر وكالة، الموتر وكالة. هذا أزرار البيبان اللي تبي تفتحها مني. الموتر ما شاء الله عليه، طيب. الموتر اللي يدور له اوديسي هوندا، موترك موجود عند انوار العرضية، حياك الله. والاسعار طيبه باذن الله، عسى الله يرزقني ويرزقكم يا رب. الاسعار باذن الله انها طيبه، موتر ما عليه كلام، حتى توايره جديده، توايره جديده. متابع المحترم، شغل واستعمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منك.